عمك مقطوع من الشجرة. عنتر عمك هنا ما تخافش. عمي مبارك انا مقادرك، غير روح للدخل مقيسك مقيسك. والله جايبين لي هاد الكركاسه. كيخا كيخا ماما، كيخا ماما، ما تنفعش معاك انت هادي. نقطعك ناكلك. يا رامو طولوا، ضربني يا رامو. خلاص ضربني ضربني، نقعدوا في ضربني يا اخي. جيت على جالك انايا، جينا باش نضربوا. ما يخلعكمش هذا اللي نعرف وليدو، ما يخلعني بابا ابراهيم فارغ. دوك نوري لك يا عنتر شكون هو ربو. يا قلت لي حقرني، يا روح لي روح لي روح لي روح لي. نقيسك عمي مبارك، نقيسك عمي مبارك. يا احمد بوجي كيفاش نقيسك؟ انا نروح في الوسط. دوك انا نوري لك كيفاش تقيسني. قصني يا عمي مبارك، قصني. صح وليدي، هكذاك نتكل عليك. عنتر انا كان قتلته. زبط زبط. كملت معاه. شطيتها. كملت معاه. ياك واش باه؟ كملت معاهم كاع. انا ما تقدرش تكمل معايا، انا رامبو. هاي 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 خلاص عمي مبارك، عمي مبارك عليك وليدك ابراهيم. ايه كي وليدي ابراهيم، وليدي ابراهيم تاني وخرتوني. إيه. قبيح انت، ما تحشمش انت. خلاص. وصيتك ووصيتك ووصيتك. خلاص. ايه ومازالك مازالك بهذا، قلت لك موديل للساعة. خلاص احنا ولي نشم الزنجبيل. خلاص. هاي هاي. غلبتنا غلبتنا، خلاص خلاص انا رايحين. صح عمي؟ إيه، ما تخافش. شوف قبل ما تروح غادي نوصيك برك، يا ها الوصايه نتاعي خليها عندك، خدش راسك يابس. هاي.